تتسلل ذكراك الدافئة المهيبة إلى فراديس روحي، فأنفض الحزن عن بعض أفراده وأترك أخرى تشيخ في مهاوي العمر. أتحسس وجهي في المرآة، أتجهر، أبتسم في وجهي، كبرت قليلا، صغرت قليلا، هل بدأ يتصرف العمر؟ أعدمت كل بنيات المعرفة، تحايلت على كل حقائب السفر، رممت كل كمجات متابعة، كفرت بكل المساءات الباردة، لكن حبك فزاع ترعب شمس صباحك. دليني إذا كيف أطفئ جمر الخراب بدواخلي؟ كيف أسكن من وجع الفراغ في دمي؟ كيف أهب معنى من هذا الهباء؟ دليني أية حرارة جسدي تعيدك بي إلي؟ كم من النميم أحتاج كي أعيد البهاء إلى الروح؟ كم يلزمني من الورد كي أرتق جراحي؟ أي شفاء ترجو تمنحني العزاء الأخير؟ سماوات العلا تشعر الفرح بملامعي، موج ينخر أثرار ذهني، شرفات عشق أعلن منها للفراشات النبوءة، كل أزهار نكست رموشا، كل أفراس غادرت جموعها، هدت كل أصنام مدن، طيعت كل شرائح النصر، وبقيت أنا وحيدا في أعلى التل شاهدا على نشيد خساراتي. ألعب الحب والفرح والحزن، فما عادت لي سعيدا أكون نومسا غيمة، أريد مزيدا من الفخور كي أخيط سماعي. النستني بعنوان مشارف بين في الوقت، أنا هنا في ملاك الصمت، أنا هنا في ملاك الصمت، تعبت بقلبي إشراعة الوقت، وهذا النزيف قرص جبار روحي بالدمع المعلولة، وخطايا بالأسى وخطايا بالأسى مغلولة، وهذا الحريق قاسٍ جبار، لا يدك في يد الله ذاك، ولا حظائق للروح إلا عيناك، وهذا الطريق قاسٍ جبار. مرافقي غادرتها شيطان، وجف الحق عن كل أمان، وهذا الألم قاس جبار. صغيري إليك نائم مبهوب، وبلوعة الشوق تائه مجروح، وهذا المساء قاس جبار. خيوط الشمس تفتك بمقلتي، وتدمي القلب كل موجتي، وهذا الضوء قاس جبار. أهلل للفرح بسهو لا مجدي، وأحتمي لضربي علم وجدي، وهذا الفرح قاس جبار. ويظلم وجهي شطر دينار الروح، وتفز ذكراكي بين الطلوع والروح، وهذا الحب قاس جبار. النص الثالث، بين علامتي استفهامي وتعجب، ها انت تسيرين من جديد، ها انت تسيرين من جديد بين ثنايا
مسافرين عبر حدود روحي. تشكر هذا الفؤاد السليم لله، تؤرخين لمواسم الاشتعال بهذا القلب، تشجعين كل صباح بسمات قربان لجر الشوق لجر السؤال لجحيم العشق. ايتها الرائحه الطفيه، ابت بشرتي بهذا النمط بمواجع المسافات.